الصراحة تنتاسفوا، باش ما نكذبش عليك، تنتاسفوا. المباراة السابعة على التوالي ما تنربحوش. معلوم الجمهور ديالنا غادي يتقلق، وقبل ما يتقلق الجمهور ديالنا حنا الاولى تقلقنا، لحقاش وصلنا للشبكه ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة ماشي اربعه. خصنا نراجعوا نفوسنا واحد بواحد، باش ما نلصقوش لواحد ولا جوج ولا ثلاثه، كاملين واحد بواحد. خصنا نراجعوا راسنا، وخصنا راه صراحة راه هاد الوقيته ديال الربح، ما تيهمش واش لعبتي ولا ما لعبتيش. وان شاء الله جديدة خصها تكون في المكانة ديالها. صراحة ماشي انا ما حتى الهضرة اللي غنهضر ما عندي ما نقول. صراحة حنا تنتاسفوا، حنا ما كرهناش اننا نفرحوهم كل ماتش، ما كرهناش 30 دوره نربحوها، ولكن للاسف ما بغيتش نتخبع في نقول عندنا دراري صغار وهادي وهادي وهادي. mais هاد اللعابه هادو تنظن راه غيجي الوقيته ان شاء الله اللي غيقولوا الكلمة ديالهم. واهم حاجة في هاد الوقيته هادي هي نصوروا ال maximum ديال النقاط باش نهربوا من هذا الازعاج هذا كامل. والماتش الجاي ان شاء الله راه غنمشيو عازمين اننا نحققوا ثلاث نقاط. وما نساوش واحد الحاجة اللي مهمة بزاف، راه عاد هادي 2 jours لعبنا ماتش اللي 120 دقيقه، l'adversaire اللي لعب ضدنا راه كان مرتاح، يعني راه لعبنا ب l'effort وزدنا درنا l'effort. تنشكر اللعابه واحد بواحد على المجهودات، ومرة واحدة اخرى تنعتذروا من الجماهير ديالنا. الحمد لله، كنظن ان نقطة في ملعب في العدلي فهي نقطة ايجابيه. كنظن ان تقارب النقاط والترتيب خلى المقابلة تدوز بهذا الشكل. تنظن ان نقطة ايجابية وكنتمنوا حظ موفق للدفاع الحسني الجديد. كنظن ان دابا منعرج اخير في البطوله، ما بقاوش ماتشات بزاف. كنظن ان تسعة مقابلات، غادي نجيريو مقابله مقابله ونجمعوا اكبر عدد من النقاط ان شاء الله، ونحققوا المبتغى اللي هو البقاء اول حاجة ان شاء الله، ويكون خير من بعد ان شاء الله. كنظن ان الجماهير التطوانيه فهي دائما تتكون في الموعد، دائما حاضره، سواء داخل الميدان سواء خارج الميدان. كنشكروهم على المساندة ديالهم ان شاء الله، وتنتمنوا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديالهم باش نفرحوهم ان شاء الله. يلا شكرا.